Donc, salam alaikum. اليوم غادي نبداو لو كور. Alors pour les premières بالنسبة للأولاد غادي نبداو لو كور ديال les relations trophiques au sein d'un milieu naturel. Alors je sais que pas toutes les premières sont déjà dans les relations trophiques، يعني ماشي الأولاد كاملين وصلوا لي relation trophique. في الوقت اللي أنا كنت في الرخصة كانوا بزاف ديال الأساتذة اللي كيقريو الأولاد اللي كانوا عندي، فغادي نحاولوا نبداو بهذا لو كور هو الأول، ومن بعد غادي نرجعوا لي كور اللي توقفوا فيهم الاقسام اللي متاخرين. باغ اكزومبل اليوم عاد كنجمع لي زانفورماسيون على الاولاد الاخرين فين وصلوا. الوغ مثلا كاين اولاد اللي مازالين يلا في لا نوتريسيون شي لي بلانت فيرت. الوغ نو فوز انكيتي با، غادي نرجع معكم للكور اللي قديم. غادي نبدا مع الناس اللي وصلوا لي ريلاسيون تروفيك او سان دو ميليو ناتوريل، وحتى الاولاد اللي ديجا داروا هاد لو كور هذه فرصه باش يعاودوا يراجعوه. داكوغ ابري غادي نخصص نهار واحد اخر وغادي نرجع مع الاقسام اللي مازالين معطلين، غادي نرجع للتغذيه عند النباتات، وعاد ابري غادي تلحقوا على لو كور ديال لي ريلاسيون تروفيك. الوغ اول حاجه لا ميثود ديال الخدمه غادي نحاول نخدم معكم لو كور بحال الشكل تماما اللي كنخدموه في قلب القسم. غنمشي معكم شويه بشويه باراغراف باراغراف. كتعرفوا بان لي سيونس كنخدموهم سو فورم داكتيفيتي، يعني على شكل انشطه، فنحاول نديروا لا ميم شوز. غادي نوريكم مثلا النشاط، انا عندي الدرس هنايا موجوده لكم، غادي نوريكم النشاط ما مخدومش. فوالا ابري غادي ندير لكم ان زوم وغادي نصور لكم الانشطه كاملين، وانتوما غادي يكون عندكم لي فوتو عن قرب. هاد لا فيديو غير كنشرحوا فيها، ابري كاع لي دوكيومون غادي نعطيهم لكم ان شاء الله. غادي نخدموا اونصومبل لي زاكتيفيتي بحال اللي كنديروا في القسم، سوف كو هاد الحاجه اللي مبدله هي اني ما نقدرش نتسناكم حتى تخدموا لاكتيفيتي وغنصحها لكم. غادي تحاولوا انكم تخدموا لاكتيفيتي، مثلا توقفوا لا فيديو في البلاصه اللي مثلا شرحت لكم فيها لاكتيفيتي بحال اللي كنديروا في القسم، وتحاولوا تخدموها. عاد من بعد تشوفوا التصحيح. هادشي الا بغيتوا تخدموا بطريقه مزيانه بحال اللي كنخدموا في القسم. انا بيان داكور. دونك غادي نبداو لو كور ديالنا. اول حاجه خاصنا دائما نفهموا لو تيتر. Alors les relations trophiques au sein d'un milieu naturel. Une relation trophique, ça veut dire une relation alimentaire، يعني علاقة غذائية. alors علاش غنقراو العلاقات الغذائية في هذا الدرس؟ لأنه بكل بساطة في الدرس اللي قبل منه قرينا أحد الخاصيات المهمة ديال الكائن الحي. إلا كتفكروا ان être vivant كيدير 3 ديال الحاجات. la première des choses كيدير la respiration، n'est-ce pas؟ التنفس. alors la respiration قريناهم ensemble. alors الحاجه الثانيه اللي كيدير un être vivant c'est la nutrition، اولا كنسميوها ايضا la nutrition، اولا كنعطيوها اسم اخر l'alimentation. alors l'alimentation هي التغذيه. alors هذه التنفس، هذه التغذيه. داكوغ. alors هاد جوج ديال لي كارactéristiques كنقراوهم في 7. ملي غادي تطلعوا للثامنه ان شاء الله vous allez étudier la troisième caractéristique d'un être vivant qui est la reproduction، هي التوالد. alors قرينا la respiration وقريتو la nutrition. la nutrition هاد العام شنو قريناها عند كنعرفوا ان كاع لي زيتر فيفون كيديروا هاد لي فونكسيون اولا هاد لي كاركتيرستيك عندهم، يعني كلهم كيتميزوا بهاد الخاصيات. الوغ نتوما قريتوها شي لي زانيمو وقريتوها شي لي فيجيتو، يعني عند الحيوانات وعند النباتات.
دونك qu'est-ce qu'on va faire. انا عارفه بان كاين اقسام اللي قراوها عند لي زانيمو مازال ما قراوهاش عند لي فيجيتو، مي encore une fois هاد لو كور انا موجداه الناس اللي وصلوا يعني اللي كملوا لا نوتريسيون كامله قراوها عند لي زانيمو اي لي فيجيتو بيان سور راه صابوا لا ريسبيراسيون قبل منها. داكوغ دونك الناس الاخرين راه غنرجع معاهم لو كور من بعد. alors maintenant حنا كنعرفوا بان جميع الكائنات الحيه tous les êtres vivants ils ont cette caractéristique, ils font la nutrition, d'accord, ou bien l'alimentation. ممكن حتى شي كائن حي يعيش بدون ان يتغذى بدون تغذيه. ملي كنقولوا التغذيه طبعا ماشي معنيتها الاكل، التغذيه هي جميع العناصر اللي كيحتاج ليها الجسم، لا ديال الحيوانات ولا ديال النباتات، والحيوانات بما فيها الانسان. يعني شنو هما هاد العناصر؟ داخل فيهم الماء وداخله فيهم المواد الاخرى. دونك اون فا كومونسي الان الدرس ديالنا. ملي سالينا قرينا تغذيه وسالينا غادي نلاحظوا واحد الحاجه مهمه جدا. غادي ناخذ واحد المثال ديال واحد الوسط الطبيعي. لاحظوا معايا جيدا هذا الوسط الطبيعي. alors faites le focus، شوفوا فقط في الوسط الطبيعي. alors في اي وسط طبيعي مشينا له، سواء كان مثلا غابه ولا بحر ولا كيلكو سوا لو ميليو ناتوريل، كنعرفوا اول كور قريناه هو on y trouve quoi. on y trouve plusieurs êtres vivants. alors les êtres vivants اش كنسميوهم لو فيفان. يعني اي وسط طبيعي فيه جوج ديال الاجزاء، فيه ما هو حي لو فيفان وما هو غير حي او مكونات غير حيه وهي اللي كيعيش فيها هذاك الكائن الحي. alors مثلا هنايا il s'agit d'une petite forêt par exemple، واحد الغابه صغيره. كنلاحظوا بان كاين بزاف ديال الحيوانات. هادو حيوانات alors le renard, le buse, le mésange, l'écureuil, la chenille, le lapin etc. كما انه كاينين نباتات دي فيجيتو بحال ليرب مثلا. شنو هو ليرب؟ هو العشب. كاين ان اربر. alors ان اربر اللي كيحتوي على دي غلان. alors les glands c'est une partie des végétaux. يعني ملي كنقولوا لي فيجيتو ماشي بالضروره الشجره ولا العشب ولا اي حاجه كتنتمي لهاد الشجره، يعني جزء منها سواء الجذور ولا الاوراق ديالها ولا كلها داخله في لو فيجيتال. d'accord donc on a des animaux et on a des végétaux. هادو ce sont les êtres vivants. هنايا on trouve pas d'homme. كاينش l'homme هنايا. normalement l'homme ne vit pas dans la forêt، كيعيش في الغابه. وكنبقاو ايضا المكونات غير الحيه، مثلا التربه لو سول. وفي لو كور كي بريسيد يعني لو كور السابق قريتو بان التربه او بيان لو سول كيكون فيه مجموعه من مكونات بحال لو الماء. ملي كتصب مثلا الشتاء هذاك لو سول كيتشرب الماء. كاين ايضا لي سيل مينيرو يعني املاح معدنيه. ومني قريتو لا نوتريسيون شي لي فيجيتو قريتو بانهم التغذيه ديالهم هي هذه سي لي لو اي لي سيل مينيرو. كيتغداو النباتات على هاد جوج مكونات. اون بيان داكور. بيان سور باش يعيشوا كيخصهم ايضا الضوء، كيخصهم اشياء اخرى، ولكن هذه هي الحاجه اللي اساسيه في التغذيه ديالهم هي الضوء والماء والاملاح المعدنيه. تري بيان. alors شنو كاين في هذا لو كور اولا شنو هي الحاجه المهمه في هذا لو كور؟ هذا لو كور كيقول لنا بان في اي وسط طبيعي عندنا مجموعه من الكائنات الحيه. هاد الكائنات الحيه كتجمع بيناتهم واحد العلاقه غذائيه. شنو معنيت علاقه غذائيه؟ ça veut dire une relation trophique. يا اما كنقولوا لها تروفيك اولا كنقولوا لها alimentaire. alors من بعد غادي نديرو نفس الطريقه ديال في بحال اللي كنديرو في الدرس ديالنا. كل كلمه بالفرنسيه ما فهمناهاش وترجمتها لكم، ملي نكونوا كنكتبوا لو كور فوق منها ناخذوا قلم الرصاص باش ما نخسروش الكتابه ديالنا ونكتبوا الترجمه ديالها بالعربيه فوق منها.
d'accord. alors من بعد حنا غادي نشوفوا لو كور يعني والترجمه اكسيتيرا. دابا تبعوا معايا فقط شنو معنيت حنا اوني اون تران d'expliquer le titre. alors الا لاحظنا مثلا هاد لو ميليو ناتوريل غادي نلاحظوا بان هاد الكائنات الحيه بيناتهم واحد العلاقه. بيان سور العلاقات ما بين الكائنات الحيه متعدده، ولكن هنايا غادي نهتموا فقط بلي ريلاسيون اليمونتير او بيان تروفيك، يعني العلاقه ديال التغذيه اللي كتجمع ما بين هاد الكائنات الحيه. نعطيكم مثلا لو لابان. الوغ الارنب، اشنو كياكل الارنب؟ حنا كاملين كنعرفوا شنو كياكل الارنب بحكم اننا كنقدروا نربيوه، يعني هو حيوان قريب منا وكيكون في الحظيره، كيكون في الحقول اكسيتيرا. alors de quoi se nourrit le lapin؟ بماذا او على ماذا يتغذى الارنب؟ le lapin se nourrit de l'herbe. الارنب يتغذى على العشب، والعشب c'est un végétal، يعني عبارة عن نبات. إذا إلا لاحظنا le lapin il mange quoi؟ il mange l'herbe أو العشب، أليس كذلك؟ très bien. إذا العشب و الأرنب كتجمع بيناتهم واحد العلاقة غذائية، بيناتهم une relation trophique. alors نعاودو نرجعو لو ميليو ناتوريل ديالنا. فوالا alors هاد لو لابان اللي كياكل العشب غادي نلقاو في نفس الوسط الطبيعي، غادي نلقاو واحد الحيوان كياكل هاد لو لابان اولا كيتغذى كي سو نوري سور لو لابان اولا يتغذى على الارنب. مثلا شكون هو الحيوان اللي هنايا غادي يبان لكم اللي كياكل الارنب؟ باغ اكزومبل لو رونار، الثعلب يتغذى على الارنب والارنب يتغذى على العشب. دونك le lapin il est mangé par le renard. manger par يعني يؤكل من طرف. alors هنايا في هذا لو غادي نتعلموا نمثلوا هاد العلاقات الغذائيه. مثلا كل كائن حي هذا سي ان فيجيتال، يعني كائن حي، كنديروا ليه واحد السهم كيتجه نحو داك الكائن اللي كياكلو، وكنكتبوا فوق منه manger par يعني يؤكل من طرف. alors l'herbe il est mangé par le lapin، يعني العشب يؤكل من طرف الأرنب. et la même chose le lapin il est mangé par le renard. d'accord. alors هنايا لقينا واحد 3 ديال الكائنات الحيه بيناتهم علاقه ديال تغذيه، يعني واحد كيتغذى على الاخر. غادي نلقاو مثلا ناخذ مثال اخر، نقدروا نلقاو مثلا هاد لي غلون اللي هما واحد الجزء من النبات sont mangés par l'écureuil. السنجاب يتغذى على هاد النوع من النباتات، وهاد السنجاب يقدر ياكلو واحد الحيوان اخر. مثلا شكون اللي يقدر ياكلو؟ alors يقدر ياكلو l'écureuil، يقدر ياكلو مثلا لو بوز، هاد النوع من الطائر. d'accord. donc le gland mangé par l'écureuil et l'écureuil mangé par le buse. très bien. alors الا بقينا غاديين وكنشوفوا واحد شكون كياكلو اكسيتيرا، غادي نلقاو بان هذا الوسط الطبيعي كله شي كيتغذى على شي، يعني il y a une relation qui lie ces êtres vivants et qui est d'ordre trophique ou bien alimentaire. علاقات غذائيه ما بين الكائنات الحيه ديال هذا الوسط الطبيعي. alors ça c'était une petite introduction بحال عباره عن مقدمه avant de commencer la première activité. alors le cours ديالنا غادي نخدموه sous forme d'activité. هذه c'était une introduction. alors دائما في النهايه ديال l'introduction qu'est-ce qu'on fait? on pose des questions ou bien des problèmes qu'on va résoudre pendant le cours, n'est-ce pas?
الوغ شنو هي الحاجه الاولى اللي غادي ولا السؤال الاول اللي غادي نجاوبوا عليه هو كيف نمثل هذه العلاقات. يعني مثلا حنايا كنقراو الاس في تي، بغينا هاد العلاقات مثلا ديال هاد المثال ديال هاد لو ميليو ناتوريل بغينا نمثلوهم، يعني نديروهم بحال الشكل اللي درنا انصامبل. مثلا هاد التمثيل هذا كنسميوه اون شين اليمونتير، يعني سلسله غذائيه. ما كاينش غير هاد المثال، كاين بزاف ديال الانواع ديال تمثيل العلاقات ما بين الكائنات الحيه غنتعرفوا عليهم في هاد لو كور. داكوغ اي اون فا ريبوندر لا دوزيام كيستيون اللي هي comment expliquer les relations qui s'accompagnent d'un transfert de flux de matière et d'énergie. نشرح لكم ماذا يعني هذا. مثلا الارنب من كياكل لينا لاغب، داكوغ، عندما يتغذى على العشب، فهو ملي كيتغذى على العشب كياخذ جوج حاجات. اول حاجه كياخذ واحد الماده، يعني مثلا الارنب يقدر ياكل مثلا ربعه ديال العشب، هذه فقط كمثال. الا كلا ربعه د العشب يعني واحد الماده انتقلت للجسم ديالو، يعني تزاد الوزن ديالو بواحد في اللحظه اللي كلا فيها بواحد شويه ديال الوزن. لماذا؟ ولا واحد الكتله صغيره. لماذا؟ لان واحد الماده انتقلت للجسم ديالو. alors مثلا لو لابان مني غياكلو لو غونار لا ميم شوز، لو غونار غادي ينتقل الجسم ديالو هذيك لا ماتيير ديال لو لابان، ديك الماده اللي كتكون الجسم ديال لو لابان غادي تنتقل للجسم ديال لو غونار. داكوغ. الوغ هذا كتسمى لو ترانسفير دو لا ماتيير، يعني انتقال الماده. هادشي كامل غادي نشوفوه بشكل مفصل، on va le voir d'une manière très détaillée. alors la deuxième chose c'est que مثلا هاد لو لابان ملي كينتقل لو غونار الجسم ديال لو غونار ما كتنتقلش معاه غير الماده، كتنتقل ايضا واحد الطاقه. يعني كنعرفوا حنايا التغذيه كتعطينا طاقه، on va expliquer comment ça se fait. غادي نشرحوا من بعد كيف ذلك. donc voilà pour l'introduction et on va se voir dans le premier chapitre et la première activité.